يو الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هاد لا فيديو غنشوفو فيها واحد ميني بروجي في جافا اون انترفاس جرافيك مع اون باز دوني. يعني غنشوفو الباز دوني، غنقراو لي سكيول بروجي فيه باز دوني وفيها واحد بوتي بروغرام دي بلونغاج جافا. هاد لي كي الانونسي ديالو هو هذا، يعني يكون ديال عبارة عن ماغازان، اون ابليكاسيون ديسكتوب ديال الماغازان نخدموها بالجافا وبالباز دوني ماي سكيول. هنا عندنا لو ام سي دي ديال لا كونسيبسيون ديال لابليكاسيون ديالنا. هي عندنا واحد البرودوي وعندنا واحد لا كوموند. عندنا لي برودوي، يعني لي طاب برودوي هي لا باز ديالنا فيها طاب برودوي، وفيها واحد لا طاب اللي فيها لي كوموند، وكاين هنا واحد ليان بيناتهم. هنا كما كنشوفو لا كارديناليتي، يعني عندنا برودوي كوموند. برودوي يقدر يكون سميتو ملي يكون حتى فشي كوموند، يقدر يكون في بزاف ديال لي كوموند برودوي واحد. نجيو للكوموند. كوموند تقدر على الاقل خصو يكون فيها واحد برودوي واحد ولا بزاف. يعني هادي هي لا كارديناليتي ديالنا، وهذا هو اللي ليان ديالنا هو ابارتونير ان برودوي ابارتونير ان كوموند. وهنا واحد لاتريبيو ديالو هو كونتيتي، يعني شحال ديال الكونتيتي كاينه في هاد لا كوموند من هاد البرودوي. يعني شنو يعني البرودوي يقدر يكون بزاف ديال لي كوموند، فهمتيني؟ برودوي يكون في واحد لا كوموند، برودوي اكس مثلا بيمو يقدر يكون في هاد لا كوموند، يقدر يكون في واحد الكوموند اخرى. وكوموند وحده تقدر تكون فيها بزاف ديال لي برودوي. ماشي كتقول لا كوموند ما كنقولش راه شرا برودوي واحد، يقدر يكون شرا بزاف ديال لي برودوي، ونديرو ليه لا سوم ديال لي برودوي ديالهم في المونطون. غيكون فيه لا سوم دي بري يونيتير ديال دوك البرودوي وعاوتاني لا كونتيتي. شنو مطلوب لنا؟ الكيستيون الاولى قال لنا انسيري دون لا باز دو كوموند اي دو برودوي بور شاك كوموند. يعني نسجلو في لا باز ديالنا دو كوموند غيكون عندها لايدي والمونطون. وشنو وفي هاد لا كوموند خصو يكون فيها دو برودوي. يعني الكوموند الاولى فيها برودوي يعني جوج دي برودوي. لا كوموند الثاني يكونوا فيها دو برودوي. يعني كيفاش خصنا نصايبو؟ بعدا كاين اول حاجه هي لي طابل، باش نشوفوا الاسئله اللي من بعد. دابا هاد الاسئله هاد الاول ما نقيسوش فيها كاع الجافا، حتى الدوزيام كيسيون جوج و ثلاثة عاد باش غنبداو نشوفو الجافا. دونك هنا غنشوفو غير لا باز دوني وصافي. دونك شنجيو نديرو؟ عندنا دو طابل، عندي برودوي و طابل كوموند. اوكي، دونك هذا الام سي تي والام ال تي شنو غيولي لينا؟ هاد ابارتونير غتولي طابل نسميوهم باغ اكزومبل لين دو كوموند، غيكون فيها لايدي دو برودوي و لايدي دو كوموند و لا كونتيتي. دونك نبداو نكريو في لي طابل ديالنا. دونك ندير نوفل باس نسميها ماغازان. انا كريت لا باز، ندير لا طابل الاولى طابل برودوي. شحال فيها ديال فيها 3 اكزيكوتي. نعمرها ايدي، نكتبو ماجيسكول ايدي
entier. auto-incrémente le nom فاشار يكون ماكس 55 ويكون بري يونيت. ايش كي مكتوب هنا يونيت. اوكي نخلع انتيكا صافي. هذا كيكون برايماري. النوع يكون يونيك. دير انجستري. هاي لا طابل برودوي داكشي. نجيو نعمروها حنايا. ديرو انسات. دونك في لايدي ما نعمروهاش حيت كنا اوتو انكريمونت ما نحتاجوش سواء يبدا من 1 0 كده. غنديرو باغ اكزومبل طونيك اونتي درهم بزاف لي برودوي. جيت 15 المهم اي حاجة ماشي مشكل. ندير هذا شحال مول الحانوت سوبر مارشي ولا شي حاجة. اش غندير فروماج ديرها سكر دير اوكي. دخلوا ليا لي سميتو لي برودوي. باش غنبدا خصني نبدا بلين دو كوموند عاد باش نشوف لا كوموند حيت قال لي دو برودوي بور شاك كوموند. لين دو كوموند يلا تسبق. ونكريو كوموند ونكريو لين دو كوموند ولكن هذه خصها تعمر قبل من هذه. نديرو كوموند بغينا نحيدو حنا ايدي ديال كوموند والمونطون. جوج يكونو انش كوموند هاي خاوي. دابا نجي غندير طابل لين دو كوموند فيها تكون فيها لايدي برودوي ايدي كوموند. ايدي بي ايدي ار وشنو هي هادي كونتيتي كونتيتي شنو كاين
اوكي دابا كرينا لي طابل، عندنا 3 لي طابل. دابا اش باقي؟ دابا نعمر. اول حاجه خصني قال لينا دو برودوي بار شاك كوموند. هكاك اوكي. دونك غنجي لين دو كوموند نعمرها لين هادي تنتن. اوكي اي دي ار كنا ب300 اي دي ندير اي دي كوموند اي دي سي صافي. اي دي برودوي اي دي كوموند اون كونتيتي. اوكي نجيو حنايا هنا غندير انسات. دابا الكوموند باقي ما كايناش، ولكن انايا ضروري تكون شي كوموند، يعني طاب كوموند تكون عامره بواحد الكوموند، ضروري تكون فيها 1 2 3 يكونوا لي كوموند فيها. دونك شنقول نقول برودوي مثلا 1 غيمشي لا كوموند 2. شحال خديت من برودوي من الاي دي برودوي 1؟ نقدر نقول مثلا خديت 3. خديت باغ اكزومبل 3 من طونيك، اش كاين 2 كوموند نديرها لا وهكا. غنجي مثلا هنا ف كوموند تاني تاخد لي البرودوي رقم 3 تاخد منه 10. جي كوموند تاني تا هي تاخد برودوي رقم 1 ومنو 13 كاع، ونجي لهذا ياخد لي البرودوي رقم 3 ياخد منو نيت 3. قلنا اي دي برودوي يعني الكوموند 2 خدات ليا 2 كوموند، خدات ليا برودوي 1، يعني كوموند 2 فيها برودوي 1 وفيها لا انا غلطت، كاين غير 2 كوموند. لا هنا في خصني نديرها غلط، قلبتهم. كيش بدل من هنا شنو الساعة هادي؟ انا غلطت قلبتهم، ماشي مشكل. انا نجي نبدل لا ستركتور هنا هادي نسميها اي دي سي. تبدلاتش، نديرو اي دي كوموند وغادي نعطوها اي دي برودوي. اوكي لا كوموند الاولى شنو فيها؟ خدات البرودوي 2 خدات منه 3 وخدات البرودوي 3 منه 3. دونك نبغيو نعمرو لا طاب الكوموند بالمونطون، غنديرو لاي دي ونديرو البري ديال البرودوي في لا كونتيتي. دونك خصنا نعقلو هنا
بلوك نوت. نديرو الكوموند واحد. شنو فيها برودوي جوج. برودوي جوج فينا هو نمشيو لا برودوي جوج هو التيت 15 درهم. دونك 15 في لا كونتيتي ديالها هي شحال خدات جوج. خدات 3. وهادشي كامل زائد برودوي خدات كوموند واحد. خدات البرودوي 3 منه. برودوي 3 هو فروماج 10 ليه هو 3 في 10. برودوي جوج خدينا ليه كوموند تاعنا. كوموند جوج خدات برودوي 3 منو 10 وهو نيت يا بحال قلتي 10 في 10 زائد خدا برودوي واحد 13. برودوي واحد كنظن هو طونيك هو هذا. خدا منه 13 اذا 1 في 13. اوكي صافي هي هذه. دونك نجيو لا طابل كوموند نعمروها. نديرو انسيرت نديرو 1 نديرو كالكيلاتريس 15 في 3 زائد 30 وهي 75 وهنا نديرو 75. نديرو واحد لي فالور اخرين جوج. كوموند جوج شحال الخلاص ديالها 10 في 10 113. ونديرو هكذا. وهنا غنتسماو عمرنا كاع لي طابل ودرنا كلشي. دابا ناضي. دابا سالينا السؤال الاول شتي راه طويل. دابا كمل. دابا يجي الدور ديال الجافا. هاد التمرين كري اون انترفاس غراف بيرمي دانسيغي دون لا طابل برودوي ان نوفو برودوي. يعني ساهله هادي. يعني ماشي مهم. انترفاس غرافيك غدير لي شون ديالك لوتيزاتور يدخل يدير اونطرا يتزاد واحد البرودوي باينه. الثالثه اللي فيها شويه دابا بحال هذاك الحساب اللي درنا قبيله. هذاك الحساب باش تحسب شحال جاتك هنا في هاد السؤال 3 نديرو اوتوماتيك. يعني غنكريو ان بروغرام اللي غيدير لينا ديك العمليه اللي درنا حنا ديال خشينا حمرنا لا طابل يعني ديال لا كوموند. يعني درنا داك الحساب حسبنا شحال لا كونتيتي وشحال من برودوي في هاد الكوموند. دابا خصنا نديرو اوتوماتيك créer une interface permet d'insérer dans la base une nouvelle commande. يعني تدخلي في لا باز واحد نوفيل كوموند اللي اتريبيي ان برودوي. يعني غنعزل البرودوي كري واحد الانترفاس كتعزل البرودوي ديالك بحال هادشي. تعزل البرودوي كونتيتي زيد بغيتي برودوي اخر تعزلو تعزل لا كونتيتي تعزل اللي بغيتي. وفي الاخر عطيني لا كوموند ديالي والمونطو شحال جا فيه. يعني هذا هو اللي غنشوفو في هاد السؤال التالت. هو اللي غيكون اطول سؤال. يعني السؤال الثاني غيكون دغيا هو اللي هذا دغيا غيكون سرع من هذا. كما قلنا
l'exercice 2, créer une interface graphique permettant d'insérer dans la table produit un nouveau produit. يعني سهلة بالجافا كريو انترفاس جرافيك بسوينغ اللي غيكون فيه 3 شون، يعني اي دي لا ما يكونش فيه اي دي، يكون فيه نو او البري، حيت اي دي كما قلنا انكريمونطاسيون اوتو انكريمونطاسيون. دونك نمشيو هنا نديرو واحد البروغرام جديد، نديرو جافا بروجيكت سميو ماغازان، هو نيو سورس، نديرو نيو كلاس سميو ماغازان نيت، نديرو فيها public static method ونديرو فينيش. ها هو البروجي ديالنا. هاد public class غنديرو ليها غنخليوه بحال هكا. هنا في public method نعيطو على لوبجي ديال لا كلاس ماغازان باش يتيكزيكوتا لينا بروغرام. اوكي شنو دابا هنا غنكريو الفريم، يعني لا فونيتر كي غنديرو جي فريم سيما باش ما كان فريم، ديرو نيو جي فريم. هنا غلطت في الكتاب، هنا نديرو import يعني لابي ديالو، ندير افير نعطيوها واحد السايز سيت باوند نورمالمون يعطيني ريزلتا. كاين مشكل نسيت الكونستركتور. لو كونستركتور يعني هو باش تبنى الدالة بوبليك ماغازان نفس السمية ديال لا كلاس، يعني الكونستركتور نفس كيكون نفس السمية ديال هو اللي كيبني لي البروجي ديالي، حيت ملي كنعيط على هذا كنعيط كاين على هذا. نديرو اف اس سيت نديرو كيف دير صافي سيت فيزيبيليتي ترو، ندير لونسي. اوكي هاي الانترفاس جرافيك، نزيدو لها شويه نكبرو هادشي باش نسدو هادي. هي ولات عندنا. دابا نكري غير لي جي تيكس فيلد سهله، شي تكست فيلد انا يكون دو سميوه نو، غتكون فيها نيو شي تكست فيلد بحال هكا كتكتب نو. اوكي ضروري ندير داك امبورت ولا كلاس، والاخرى نديرو ليها بري صافي. هنا يبقاو لينا غنديرو ليهم غير سميتو بوزيسيون ولا طاي، يعني نكوبي هادي نجيو هنا نهبطو شويه اخليها بحال هكا. المساحه ما تكونش كبيره بزاف. اوكي و البخي حتى هو يكون واحد لاسباس، يعني تكون تحتو
في الاخير نديرو fr at، يعني نزيد هاد الكومبوز، نزيدو لو نو، نزيدو الفريم، نزيدو لها حتى لو بري. دابا ندير اكزيكوتي. شي كبير كاع ما خدم. هي وحده كبير وحده صغير. خصني نزيد واحد البروبريتي سميتها، هي اللي كتحيد ليا هاد سيت. ماشي نشوف واحد البروغرام قبل. سيت لايوت نو، جو بونس هذا. لا هو هذاك صافي الخدام. مسكين هذا راه كبير بزاف. ما كاينش التحكم. اوكي كاين واحد سميتو هو اللي خصني نبدلو. set visible, set bonds. جينا نجرب واحد اخر خدام، واحد البروغرام ديجا خدمتو مشي حليا. المشكل ديال الديزاين ماشي مشكل كبير، ولكن سيت بون سيت فيزيبل، يعني انك يخدم عادي. نجرب واش حنايا هادي. وقيلا هاد السيت لايوت خصني نديرها قبل ما ندير اد، قبل ما نضم. نمسح هادي. هاي شي خدمت صافي. اوكي مزيان. لا خصها تولي العرض شو جميع. كاين هادي بعيدة بزاف على هاديك، توليها 140. شوفو شي نطفي هادي صافي. هادي داتا 1000 شتي غندير ليهم 300 بجوج وصافي. هاديك سيت لايت خصك ديرها قبل ما ندير اد، ماشي مشكل. باقي لي واحد البوطون اللي غنديرو ليه داك لاكسيون
نيو بوطون. اوكي نديرو هادي، نديرو هنا السمية ديالو اجوتي. اش قال لي هنا بوطون داجو، كوبيو هذا ونبدلوها بوطون. انا نزيدو شويه في الاخر نديرو اف ار اد، ما يطلع لينا بي تي. اوكي شنو هادي؟ شي بوطون بي تي سميتها بي تي. خصني نزيدها شويه، نهبط انا كاع لتحت ورا كبرتها بزاف. هاي جات لتحت صافي. دابا يدخل سميتو السمية والبري، ندير كليك اجوتي اجوت. دونك شغندير دابا خصني نكونيكتي البوطون افيك كوا افيك ليفينمون. يعني هذه هي المرحلة الجاية كيف سنفعل لها. اوكي راه ساهلة، دايما نتوما تكونوا عارفينها. ديرو هكذا اجازاتها. انا نجي هنا من برا الكونستركتور، يعني حنا باقي في لاكلاس، نديرو واحد لاكلاس ماي اكشن ليسنر، يعني هادي ديجا كاينه في سميتو كاينه في جافا، يعني فقط كندير لها امبورت هاي اكشن ليسنر. وفيها هاد لا ميثود، هاد لا ميثود هي اللي كدير لاكسيون ايفنت، يعني انا غنكليكي على البوطون يطرى لي الحدث. فقط خصني كونيكتي، ساهله غديرها هكذا. ديجا خدام في واحد البروجي قبل. دونك فين هو البوطون؟ غتجي هنا سيلف كونستريكتور داخل. اوكي دابا هكا تقولي اد اكشن ليسنر، هنا وحده ديال بي تي نيو اكشن، يعني لاوبجي ديال هاد لاكلاس اللي داخل فيه هاد لا ميثود. هاد لا ميثود كتخدم ملي كنديرو كليك بحال اكشن ليسنر، يعني يسمع لي الاكسيون ديال البوطون. ملي تكليك شنو بغيناها؟ بغينا ناخدو لي فالور ديالها. الفالور ديال ديال لي طابل، يعني ديال اللي كاينين عندنا طابل سميتها برودوي. شنو فيها لو نون اي لو بري، يعني شنو هو النون؟ نديرو سترينغ يعني فاريابل، نسميوه النون، نسميوه النيم. ديجا درناه. منين غنجيب لا فالور ديالها؟ غنجيبها من النون، من هذاك الشيء اللي يدخل لوتيزاتور النون. كنقولوا ليه get text ويجي عاوتاني لو بري غيكون انتيجر انت ديرو برايس. ملي غنجيبوه من بري توا get text. ولكن هذا خصنا نديرو ليه سميتو change type، ولكن string بغينا يبقى int. حنا خصنا نديرو ليه الكاستينغ. شو الطريقه ديال الكاستينغ؟ ولا نشوف شي. لا بغينا string value، بغينا int value of.
حولي. شوف شي واحد هذا كيفاش كنحولو لي تيب. بغينا من اونتيل يكون سترينغ دو اونتيل، ديك لا ميثود اللي كتبدلو. يعني ساعات تبقى تحقق على قاع لي ميثود، ولكن ماشي مشكل. كنظن انها كدير هكا انتيغال ندير بوان ديرو كيت انتيغال. شوف قيل صحيح. دونك يبقى لي غير نعمرها في لاطابل. شنو خصنا دابا؟ خصنا نديرو اول حاجه لا كونيكسيون افيك لا باز دوني. يعني هذا هو الطريقه. كنديرو واحد تريكاتش وكنديرو لا كونيكسيون وكنديرو لي روكيت اس كيو ال. تريكاتش الى وقعت ايرور تري كاش كدير هنا السميه ديال لا باز دوني، سمينا ماغازان بحال هكا. لي روكيت تنقولو insert into برودوي non au prix de la prix unique. الفاليو بحال هكا نخليو جوج علامات استفهام. هنا فينا نديرو لي فالور. يعني هذه هي الطريقه، هذه هي ستركتور. اول حاجه خصنا نديرو امبورطيو كاع لي ميثود. يعني هذه صعيبه، هذه اصعب مرحله حيت كيدير لينا بزاف ديال كيكون بزاف ديال هادوك خصك تانستاليهم وكيكون مشاكل. يعني هذه فقط درنا لا كونيكسيون افيك لا باز دوني ما كيكون فيها بحال هكا السمي لوكال هوست السمي ديال لا باز. هنا راه لا ادمين والمود باس. هنا الكويري يعني لا روكيت. وهنا كنعمرو الداتا اللي غتكون في هاد لا كويري في هاد لي فالور في علامة الاستفهام. كنديرو بهاد بريباد اس تي ام. كدير سيت سترينغ برودوي يعني الاول غنديرو فيها الاولى نو غتكون فيها شنو غتكون فيها ديك النيم. وبالنسبه لهنا ما ندير سيت سترينغ ندير سيت انت. وغنديرو برايس صافي. دابا يا ربي تخدم. دابا باش غنجي ندخل شي حاجه جديده غنشوفو لا باز دوني قبل ومن بعد. شوف برودوي فين هي برودوي فيهم 4. انا غنزيد انا ندير هنا وغنتكليك غندير هنا اش باقي كيسن. غندير باغ اكزومبل شي برودوي اخر ندير فانتا غندير 6 وندير اجوتي. غنجي هنا باش عطيني شي خطا هنا بزاف الاخطاء.
دابا نشوفو لاباز طوني زاد والو. كاين اخطاء فين غلطت ياك ماشي فالور string get integer is nil. معرفتش فين يكون الاخطاء فهاد get integer. نديروها في جوجل يا جافا string to قال هنا فين سطلتها. نجربو دابا على الله. مدخلاتش ماي سكيول درايفر مبقاش منسطاش درايف. واش الدرايف منسطاليش؟ او SQL درايف مانجر هاد الدرايف خدمش. علاش نرجع للبروج اللي قبل هذا ايكون للايكون هيدا لي هذا اين بروجي بروجي قديم مبغينيش هذا. انا مشيت كنت انستاليت داك درايفر انستاليتو كونيكتور ماي سكيل. دابا نجربو واش غيخدم واش غيطلع ليا ايرور نفسو. نتمناو يخدم لينا. باقي كيعطينا داتابيز ماغازان لانه غلط ماغازان كتبان غلط اصلا كتبان خطا. نديرو هكذا اوكي. فهمت. شوف هاد المحاولة ما طلع لي حتى مشكل.
ندير باركوري. او انا تزادت لينا فانطا الحمد لله، تزادت لينا في لاباز طوني الحمد لله. دابا نشوفو ليكزارسيس 3 راه درتو صايبتو ديجا انايا حيت خفت ليا خديا الوقت بغيت صايبتو نوريكم الشرح. دابا نرجعو لباز طوني. فين هي ماغازين؟ هيا قلنا خصنا نعمرو لين كوموند وكوموند خصها تعمر. انا ديجا جربت ولقيتها راه ديجا عمرات حيت كانوا هاد برودو كانوا هاد كوموند. انا نجي نمسحها هنا، غادي نمسحها هنا. نجي ندير ديليت ديال الكوموند اللي رقم ديالها 3. تساوي 3 صافي. او هذا كوموند. دابا شنو خصني ندير؟ داك التعمير اللي درناه قبيله، دوك الحسابات اللي درنا خصنا نديرهم دابا اوتوماتيك عن طريق انترفاس جرافيك. نجربو هنا. ها هي هنا كلشي كيعطيك واحد الكومبو بوكس فيه لي برودوي. هما هادو منين جبناهم من لاباز دوني برودوي. كتعزل مثلا فرomage. ها هي جات لا كونتيتي بغيت 5 غندير لها اجوتي. غنجيو هنا نلقاو هاد زاد لينا هي 3 و اي دي برودوي كوموند رقم 3 فيها البرودوي رقم 3 و5 كونتيتي. لا جينا برودوي رقم 3 هو شنو هو فرomage بلي ديالو 10 و10 في 5 هي 50. نمشيو لا كوموند نلقاو 50 في البري. هاي لا كوموند مونطو اللي جا في الاخر هو 50. كيفاش درت هادشي كامل؟ باش نبداو بهاد الكومبو بوكس اللي ساهل. درت هنا درت الفريم ديالي عاديه جيت اكسفيلد الكونتيتي هادي بوطون اجوتي ودرت واحد الفاريابل كوموند عطيتها 2 يعني شحال كانوا عندي ديال لي كوموند كانوا 2 يعني سابقا كنقدر نجبدها بروكيت ولكن انا عارف واش درت. واحد اري ليست تيب ديالو سترينغ سميتو اس 1 ودرت واحد جي كومبو بوكس كتكتب بحال يعني هنا لوبجي تيب ديالو سترينغ يعني باش يكون عامر بلي سترينغ. اوكي شدت مشيت لو كونستركتور معاك كتخدم لاباج كيدير لي كيعمر ليا لو كومبو بوكس. كيفاش درت لا كونيكسيون مع الباز طوني عاديه. درت واحد الكويري ديال سيليكت لي نو ديال لي برودوي هذيك العمليه راه معروفه. وهنا شنو بديت كندير كنريكوبيري يعني لي ريزلطو فين كنحطهم كندير لهم اد فين في اري ليست كنحطهم في الاري ليست عاديه. انا الا كان شي مشكل في الاخر اش كندير هاد الكومبو بوكس كدير هاد الطريقه وكدير نيو فيكتور سترينغ كتحط التسميه ديال الاري ليست ديالك اللي درتيها باش يخرجوا على هاد الشكل. اوكي وهنا بوطون ربطته مع لاكسيون يعني هادشي راه عادي. وهادو فقط القياسات. نجيو هنا لاكسيون في لاكسيون شنو درت؟ خصني ريكوبيري الكونتيتي كندير انتيغر باش نردو انت و البرودوي سيليكتي منين كنجيبوها سترينغ فاليو كندير كوم يعني سميه ديال الكومبو بوكس وكنعيط على لا فونكسيون لا ميثود ولا لا فونكسيون اللي كترد ليا لا فونكسيون اللي كترد ليا الايتم اللي درت لي لا سيليكسيون. اذا كان سيليكسيون يعطي لي هذاك اللي مسيليكت
في الاخير درت واحد اونتي اي دي بي. شنو قلت لهم الا كان اللي عزل هو طونيك ولا تيد ولا هذا ندير واحد الاي دي بي، يعني طونيك الاي ديالو هو واحد. كنقدر نديرو بالاس كيو ال، ولكن انا عارفو بغيت نختصر، ولكن في الاحسن خصكم نديرو بالاس كيو ال حيت يكون بزاف ديال لي برودوي، حيت انا ديجا هادو دخلت وانا اللي عارف، غير نطول عليا الطريق. قلت الا كان عزلنا واحد، كان عزل طونيك يعني برودوي سيليكت ايكوال طونيك، عطي البرودوي ديالو واحد، وهادي جوج ثلاثة اي دي برودوي. وفي الاخير اش كندير، كنعمر اول حاجه لين دو كوموند هما اي دي كوموند اي دي برودوي كونتيت. اي دي دو كوموند كنعمرها بلانكريمونطاسيون بنومبر كوموند، حيت كانت في الاول درتها جوج، دابا ملي كندير كليك يعني غتزاد بواحد هي ثلاثة، يعني ثلاثة. اي دي برودوي قلنا البرودوي الاي دي على حسب داكشي اللي عزلت، والكونتيت راه كنجبدوها من كونتيت من هذيك هادي من هاد جي تيكس فيلد صافي. دابا عمرنا لين دو كوموند، دابا اش غيبقى ليا سميتو ندير نعمر الكوموند طابل كوموند. عارفين طابل كوموند خصنا ندير واحد العمليه ديال الضرب. شنو درت واحد الكويره اخرى درت فيها سيليكت البري فروم برودوي وير اي دي كيساوي اي دي، يعني عطيني الثمن ديال البرودوي اللي قمت بالسيليكسيون ديالو بري باش نعرفو شحال. صافي كيولي عندنا هاد فهاد لا كويري، وهاد لا كويري كنحطوها كنقولو get int وكنحطوها فهاد لو مونط. صافي مونطون كيولي عامر واحد القيمه. في الاخير كنعمر طابل كوموند باش بالاي دي هو نومبر كوموند، والمونطون فاش بالمونطون اللي خزينا في الكونتيتي اللي دخلناها في هاد جي تيكس فيلد. وصافي وكتقوم لينا العمليه ديال الادخال ديال لي دون. يعني كانت طويله شويه ولكن مهم، يعني فيديو راه فيه تقريبا ساعه. شو راه كيبان لك صغير 3 ولكن الخدمه كبيره بزاف. وهادشي كاين في هاد لا فيديو ديال اليوم، كنتمنى يكون عجبكم. الى الفيديو الجاي.